السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتي اطبخ مع ديدو. اللي عجبوه لي فيديو يشترك في القناة، يضغط على زر الجرس ان شاء الله باش يلحقوا غير جديد. ما تنساوش تدعموني بجيم كومونتير بوركوا با. اللي يحب لي غاتو سور كوموند يدخل في لاباج تاعي سور فيسبوك، غاتو ديدو سور كوموند. اليوم ان شاء الله جبت لكم 3 موديل تاع صابلي لاباط جديده، وكيما نقولوا 3 موديل جدد ثاني. كيما يقولوا لا بروميير فوا ان شاء الله تشوفوهم نورمالمون. حبيت نديرهم، انا راح نديرهم ان شاء الله السابع تاع وليد بنتي، وقلت نشارككم باش تشوفوا دي موديل هكا وديروهم نتوما. تحبوا ديروهم مون غوز، تحبوا ديروهم في العراس، بوركوا با. حاجه شابه، وكيما يقولوا ما تكلفش وما تشدش اليد، بيان سور غير شويه خاطر برك. بون لي زانغريديون اللي هما عندي 200 غرام تاع مارغارين غامولي، هاي ليك. عندي 300 غرام تاع فرينه، عندي 100 غرام تاع سكر، عندي حبه بيض، عندي اون بانسيت سيل قرصه ملح درتها الداخل، وعندي 75 غرام تاع لوز، هاوليك. لوز مرحي مليح مليح، فوالا. تحبوا غير هكا تحمصوه باش تجي شويه البنه ورحوه. هذا هو الزعمه فيها، بصح تخرج لكم وبنينه بنينه بنينه. معليش حنا لي صابلي تاعنا تاع ساير الايام نديروهم نورمال، صح كي تكون حاجه هكا ملومه ولا هذه سي تري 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 بون، فوالا. عندي هادوما، عندي حبه بيض قلتها لكم، عندي لاباط سكر. بون هادوما انا دوك نوري لكم لاباط نديرو لاباط، هادوما غير باش نقول لكم. عندي لاباط سكر، وعندي هادو لي زامبورت بياس، عندي العقاش، عندي تاع سيليكون، عندي لو بريون ارجونتي، عندي ميم كاس باسكو انا جبت باش ندير لكم دي رون. بون هامليك دوك انايا الخليط الاول حنخلطو، انا نديرو بالباتور فوالا باش تجيكم خفيفه، ومن بعد لا فارين تخلطوها بلا سباتول ولا بيدكم بيان سور. وراكم عارفين كاع بلي لا بات تاع لي صابلي ما تتعجنش، فوالا. الوغ واش عندي السكر والمارغرين. نضربوهم مليح مليح باش هذاك السكر يذوب، باسكو هذا ماشي سكر كلاص، هذا سكر كريستاليزي. ومن بعد نزيدو معاه حبه بيض، ومن بعد نزيدو معاه اللوز، فوالا. هاوليك شوفوا كيفاش ولا الميلونج. شوفوا هكذا. دوك نزيد له اللوز، فوالا، ونزيد نضربو، ومن بعد نحبس ندير لافاني وندير 300 غرام دو فارين. نديرو لافاني، فوالا. نديرو 300 غرام دو فارين. وانتوما والفرينه شوفوا هي نورمالمون 300 غرام، صح الا ستوها شويه طريه هي نورمالمون تجيكي لا بات صابلي، سي اون بات صابلي. هذا مكان حنا اللي زدنا فيها شويه لوز، هذا مكان 75 غرام تاع لوز، فوالا. دوك نخلطوها ونخلوها تريح في الفريجيدير واحد 10 مينوت 12 مينوت، فوالا. ومن بعد نوري لكم كيفاش نفاصونيوهم بيان سور. وعندي هنايا دو موديل يتطلاو بلو شوكولا بلون، و ان تروازيام موديل يتطلع بالكلاصاج رويال في البلو بيان سور. لا انايا باش نقول لكم باللي هاد لا كونتيتي باينه بلي الحبه تاع بيض كانت شويه كبيره شويه. انا قلت لكم ديروا 300 غرام دو فارين، انايا دوك زدت 2 كويير تاع فرينه، فوالا. وراح نزيد لا تروازيام، فوالا. وتلموا بيان سور تجيكم اون بات صابلي بيان سور. لموها مليح وديروها اوفري، فوالا. نعاود ونقول لكم 300 غرام بلس 3 كويير تاع فرينه، كويير سوب ماشي معمرين بزاف، فوالا. هاي ليك لاباط تاعنا، شوفوا، فوالا. وتاع اللوز ما نقولكمش البنه كيفاش دايره، فوالا. انا هاد لا كونتيتي دوك راح نزيد اون اوتر كونتيتي باش ندير 3 موديل تاع لي صابلي، باسكو انني حابه ان غران نومبر بيان سور. وانتوما الا حبيتو هادوما باش ديروا غير ليكم زعما تاع ساير الايام، هادو سي سوفيزون، فوالا. هايليك دوك نديروها في بابي ترونسبارون، بابي فيلم، وندخلوها الفريجيدير. دوكا راه نحلو لاباط تاعنا، فوالا.
هاي لك ريحت، هاي لك. فوالا انا نحل في بابي سوبيريزي، نتوما حلوا على جلد ولا على ديريكت على فوي دو سيت باب ولا كيما تحبوا. فوالا دوك نحلها كاع نوري لكم كيفاش نقطع، بصح نديروها شويه خشينه ماشي كيما لي صابلي اللي مداريين. بون هامليك راني بديت نقطع. شوفوا هذا سي البروميير موديل. فوالا ديروا بيان سور زوج بزوج دي صابلي نورمال. فوالا دوك نوري لكم ليبيسور. شوفوا ليبيسور هايديك. فوالا هايديك ليبيسور باش نديرو وحده فوق وحده. فوالا وعندي لو دوزيام موديل. وشنو هو لو دوزيام موديل؟ عندي دي غون برك هكا، يعني حنقسمهم بالكاس باسكو هذا اللي والمني. عندي انا دونتولي وعندي راني حابه حاجه سامبل. فوالا فوالا تاني وحده فوق وحده. فوالا فوالا هكا عندي وحده فوق وحده، وريحتهم ما نقولكمش باللوز، حاجه شابه. فوالا ولو تروازيام موديل هو اللي لازم تركزوا عليه. عندي شوفوا لو تروازيام موديل في الحبه عندي ان ديسك من هذا. فوالا ان ديسك من هذا شويه صغير عليه. شوفوا فوالا انا المهم 3 ديسك. نتوما الكبر دبروا راسكم واش ديروا، قد اللي تكبروا هذا ولا تصغروه الاخرين يجوا صغار عليه اكثر. ولو تروازيام ديسك بهذا. فوالا هذه راح ندير لكم صابلي بياس مونتي ولا اون تارت. تشوفوا كيما يقولوا حاجه تعجبكم راني عارفه بلي تعجبكم وجديده، سي لا بروميير فوا تندير. فوالا يسمى هذا الموديل 3 يديروا حبه. فوالا فوالا ونزيدوا حبه. هاي ليك. دوك حنا واش نديروهم كاع وانا راني دايره قلت لكم دوبليت لاباط باسكو انا نسحقهم ملومه. كي نطيبوهم كاع نوري لكم ان شاء الله كيفاش نمونطيوهم. وما تنساوش قلت لكم اللي يحب دي غاتو سور كوموند، كاين غاتو ديدو سور كوموند، دخلوا في لاباج تاعي سور فيسبوك. فوالا وكيما يقولوا عندكم لومبارا دو شوا. فوالا
هاوليك رانا عاودنا ولينا، هاوليك لي كاطو تاوعنا هم واجدين، شوفوا شحال شابين. وانا قلت لكم اني دايرت لكم 3 موديل، هذا وهذاك. وانا زدت بقات لي لاباط، زدت درت لكم هاد لو 4 موديل، واني وريت لكم كيفاش يندار. فوالا، و سي اون بات سابلي كاع، سي لا ميم بات. فوالا، هادو درت لكم تاع ان جور دو بياس مونتي، انا حبيتها. فوالا، دي بتيت فلور. وعندي هادوما، هادو تاني بالشوكولا، هذا لو شوكولا بلون. فوالا فوالا. وحبيت نقول لكم باللي هاد البلو مع هدايا درتهم كيفاش يقولوا، هذا درتو بالشوكولا بلون، وهدايا درتو بالطلا كيما نقولوا الكلاصاج غويال، وهذا بالكلاصاج غويال. دونك اللي درتهم بالكلاصاج غويال لصقتهم بلا كونفيتور بعضهم بعض، وهدايا تاع لو شوكولا بلون وهذا تاع الشوكولا بلون تسمى كلاسي بالشوكولا بلون، درت لهم فوغي لا بات اغلاسي تارتيني بلوتو، غادي تنباع في الكوميرس تاع الشوكولا، تجي بنينه باسكو الشوكولا مع الشوكولا. فوالا، ان شاء الله يكونوا عجبوكم. عطيتكم كيما يقولوا فكره، كيما يقولوا بسيطه. هذه تاع كيما قلت لكم انا درت تاع نفاس، ووريت لكم اون ميم طون واش نقدروا نديروا بون بات سامبل وحاجات اللي تنتكل. فوالا، ابار هاد لاباط سكر من الفوق ماشي كاع الناس ياكلوها، بصح حاجه اخرى سي دو شوكولا و بسكويت. فوالا، ان شاء الله يكون عجبكم هذا الفيديو. الملتقى ان شاء الله في دوطو غوسيت ان شاء الله. واللي يحب لي غاتو سور كوموند، عندي ديدو غاتو ديدو سور كوموند في لاباج تاعي سور فيسبوك. فوالا، الى الملتقى ان شاء الله avec d'autres recettes revisitées à ma façon. سلام.